Triple E Group، www.triplee-group.com. مدام جيهان، أول شيء ألف مبروك على ال new collection. الله يبارك فيك، ميرسي. وعم نبرم لاحظنا إنه في أشكال ممكن يكون لها معاني أكثر من الشكل اللي عم نشوفه، يعني مثلا ثلاث غيوم زرق غيمة بيضاء. ايه. خبرينا أكثر ال creativity تبعك وقت اللي فكرتي تطلقيهم، شو اللي أكثر شيء هيك كان وحى لإلك؟ شو لهم معاني معينة غير الأشكال اللي نحن عم نشوفها؟ هلا بصراحة الغيمة ايه إلها رسالة معينة وقصة هيك صغيرة. هي انه عادة الغيمة بتوحي للتعب والزعل وهيك، بس اليوم الغيمة اللي أنا عملتها هي غيمة حلوة ومبسوطة، اسمها Happy Cloudy Love. عادة cloudy بتوحي انه مغيمة، بس مغيمة ومبسوطة، هون بقى السر. السر هو انه لما الغيمة بتشتي، بتشتي فرح، بتشتي حب، بتشتي عطاء، يعني كل هالفرح اللي قاعد بقلب هالغيمة بينزل فرج. فبتمنى انا انه كل انسان على راسه غيمة تمرق عنه وتشتي عليه، تبكي من الفرح مش من الزعل. وهيدا كمان، هيدا الشيء بينطبق على وطننا العربي، على بلدنا لبنان يلي نحن مارقين بأصعب أصعب وأسود غيمة بحياتنا. فبتمنى وبقول إنه هيدي الغيمة تمرق وتشتي وتبكي فرج. من الأشكال كمان شفنا قفل. ايه. عشو قفل؟ هيدا القفل بيفتح وبيصير قلب. شفتي؟ يعني أنا كل شيء negative محولته ل positive. الغيمة فرح، ال lock مزبوط، ال lock بيصير قلب، لأنه ال lock تفتحيه بيقلب اثنين بيصير قلب. فكمان unlock your heart هو اسم ال collection، يعني افتح قلبك، ما بدنا نسكره، لأنه لما تكون الست مبسوطة هيدا إيحاء إنه تفتح قلبها، بيعرف حبيبها إنها مبسوطة. لما بتزعل بتسكر وبصير قفل، وبيعرف إنه مزاجها مش مزبوط. هلا بقول له ل Triple E thank you انكم كنتوا هون اليوم معي، وبدي اياكم دايما تتابعوني. Triple E Group, www.triplee-group.com.